الوالدين، كي دايرين؟ كي دايرة الصحيحه؟ الله يحفظكم لينا يا ربي. ايوا اليوم شاركنا معكم عشيوتنا، شحال هذا ما باقي جمعنا معكم وهضرنا. ايوا اليوم بغينا نهضروا معكم. اليوم الحريره حامضه. والله الا هذا النهار مع الحال بارد وتبارك الله تصبط واحد الشتيوه الصباح، الحمد لله والشكر لله. هي تاع الحريره. ماما كثرتي ليا بزاف. هاني غناخذ. صافي صافي ماما. هاكي. اصلا سمع الطاقو الصغيور. ماما حيت جات. موسخ هذاك البلاطو الصغير خدي فوق صافي. الطبلة. بلاتي تنبرد ليك انتيا، ها هي معيقه، بلاتي نبرد ليك. ماني هزيتها ماما. حتى هذيك اللي بارده هزيها. صافي. صافي، حتى هذه اللي باردة خوالها. تنوريوكم حتى شعبيات ديالتنا. سيدي الله يهديك، انت شعبية ديالنا بحال ما عرفت عباد الله. ماشي شعبية، كلشي شعبي. لا خويا. انت شعبية ديالنا. قال لك صافي. قال لك ولكن كاينه تشبيه تاعتهم مختلفة. الله يعطيك الرضا، سير يعطيك الرضا. الحمد لله. لازم. الحمد لله عندنا مشى الرجل. هاك حريره هزي حريره. هاكي. بغيت وحده دابا من 10 جوج. هاكي ها هما جوج. أنت البيضة. هاكي ها البيضة بلاتي نقول لك لا صفر. هاد الحريره ماشي بحال الحريره الاخرى. وبدي ما الملحة. كنتي كي جاتك هاد الحريره من ماشي بحال الحريره الاخرى. صافي حريرتي حريرتي حريره. ايوا راه حريرتك حريره، الله يعفو عليك منها. كلها حريرتو، حنا حريرتنا هي الحريره حامضه. وحريرتي حريره وحامضه. شنو هي اللي حامضه؟ حلو. حريرتي. ايوا. اسميتها الحريره. الحريره. اشنو حريره الشعير؟ لا القمح. وشنو؟ حريره حامضه بسم الله. حريرتي حريره حامضه. وبغيت اشنو هي هذا؟ كاع ما تبدا تلمح حتى ما تاكل حريرة حامضة. لا. فهمي انت شي على قد عقلو. احيانا ربي بزقتني شي كلمة هيك وعدي وسكتي. ما نمساليك بها. والله يجي. أنا مساليك بالله. شوف اش كتشري تلمح. هو. زوينة بي اري لي انا. هي ما تتاكلش داك المحمص. هي. ما تتاكلش. نقاد بيضة انت. هادو ماشي بيضة. أنا أعطيك هذه. هادوك ما طيبينش بزاف. أعطيك. لا هادو غير خليهم ليا بلا ما تقول لي نعطيك هذيك باش تزيد لي. هادو خضرين خضرين كولي. وهادو. خضرين هادو. خضرين. وهادو كلهم. ما بدهم خضرين. ما بدهم خضرين. بغيتي نشربوا شي وحده لا، ماشي على نجيب. لا ابا تفوز عليك خضرة واقيلا ما تقوليش. عرفتي بيضو. لا اي اي انا بيضو بتفكسيها. علاك خذها علاك. يا ربي باقي ما طيبش القباح. طيب طيب. ما طيباش. هاد اللعبة ما تسمعش. ما هاد اللعبة هاد البيضات قبيلة طاطا بالبيض. البيض فين هو هذاك البيض راهو طاطا. هاد درت انا هادو ونزت عليهم هذيك وانا نطفي البوطه، ولكن واقيلا بكم تسلقوا انا بدهم ديك العباية الراقية. ما واخلي الدار قدهم لك انايا راه كنت طالعه فيهم. تقول ما لي سخراتش، راه ما طاب وهادو ماشي خضرين هادو راه. فهمتيني يعني. عرفت لما ما سخراتش القضية. لا انت بغيتي تشربهم. فهمتيني. اويلي. لا باقي خضرين. هي باش يكونوا خضرين. اما خضرين خصني مليحة. اري اكل. لا خويا الله يعاونك. لا لا. يا الله يعاونك. اسكي. هيا خضرا عند بنتك. انا اي اخضر. خضرينه انا السبا. شنو عليك؟ جدتي باك هذيك خضرا خايبة عليك. عطاني هاهي. كولي يا كولي. انا نقي لك امي. عبد نعضك. انا نقي لك. انا نقي لك. ما خصنيش ناكل. غضب. عرفتي علاش؟ حيت قلتي لي عطيني بيضة طايبه وهاكي هادي. ما بقى عجبتني. لا انت دابا يكون تعادل قلت لي هاكي هادي صدقات لي انا هاديك. قبل ما نقول واحد بلاتي، قبل ما نقول ما عجبتني حريره. باغي بناكل. هذا. شربت ديك الجمعة قبل ما ناكل. انا فتحت بتاع صافي. لا صافي بنتي ما باقيش بناكل. غضبت. غضب غضب غضب. شي عندك 10 سنين. هو راه تيغضب والله الا باكم تيغضب باقي صغيور. سمع بنتي قالوا لك الله يستر عندك 10 لا صافي سنين. ما باقيش بناكل. الله يستر. شكرا بنتي. الله يسمح لنا من حقك. يلا كل. الوالدين ولا الكبده. بغيت انا هادي. صحاب لي بتقولي كلاب. لا خصني هادي يا هو. ما بغيناش شي. هاكي ماما. هاري هادي. ونقال. لا ما والله ما نقال، انا بغيت نغضب دوك نغضب. انا انا انا. هما المعقول. لا هي هي. هي. كبيرة. هي كبيرة. هي. كبيرة. انت كبيرة، هي الأولى، انت الأولى. وجينا. وجينا. وجينا باش قلتيها لي، جينا. جينا. انا بغيت. فين هي الصندوق؟ ستة. ولا شفتيها؟ هيا. حتى. هذه بغيت نقي لي هادي. يا راجل هنا يوقع. اجي براسك هنا. قاعد تكلم فيسا. جينا تخشينا حدا عندنا. داكشي انت. ما سمعتش. الله يخليكم. تخشينا حدا اليوم هنا. هاد البيت هو اللي سخون في الدار كلها، كلها ما البيوت باردين. ناري حنا بيتنا راه كلاص. وقع الدار باردة الثلج. دابا انت يا سامح. شكون اللي بغيتي يموت، هو الاول انا ولا ماماك؟ تا واحد. غيجيكم كاملين. ولكن دابا القدرة الالهية جات وقالت لك واحد فيهم يموت وواحد ما يموت. باك. نموت انا. ولا هذا راه عرفناه. ماما. ولكن قال لك هو يقول لك القدرة الالهية قالت لك سي واحد اما امك اما باك. باك. فوتيني انا. شوفي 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 طيح على حوايجي. ما نقدرش نختار حيت هذا اختيار صعب ما يمكنش. طفلة. قلت لك انا. باك. نموت انا الاول. علاش؟ باش نتهنى من امك. الله ما ينموت نتهنى منها. ما يا خويا انا دايرة لك شاده لك لولدك اللي بغات تنقي لك البيضة قعدت تتهرد فيها. هذه عليك زوينة هذه. وراه طاح لنا اليوم قلنا راه ديالي هذا. ونقي هذيك. وهي. زعما دوك اللي جبتي تبان. وبيضه طبعا عليها حتى انت. ما بيضة راه دابا انت راه عرفتي راه قلتي لها هاكي هاكي وعطيني هاديك، يعني ما عندكش الحق ترجع على الحاجة اللي تعطاتها ما سيري تعطاتهاش. بغيت لك الستة. والله انت ما كون لقيتيها دغيا عرفتها ليا كون كاع ما جيتيها فيها هي. يلاه جيت تعطلت. ايوا انت خصك تصبر صبر خصك تصبر. راه الصبر مفتاح الفرج. ايوا صبر باش يفتح عليك الله الفرج. هو الحمد لله. لا اختي بيفتح لي الفرج منا جديري ليه. ياك شفتو بدا بنت الديار كتفرج عليا. ما سمعوا قال لك الموت المهم هو باش تتهنى مني. طيب ما شكون لا شوي لا شي يقول لكم المشاهدين لا شوي يقعد يموت عادي يتهنى مني. يعني تاني موت بعرق. ويموت يموتني الدروكه ما حدي ما باقي حي. راه بزاف شوفي باقي موت بسبب يا وداكشي. ولا ولا درتي علاش ما عرفت اعمار بيد الله. لا علمتي على راسك ما عرفت. ما كيعلم بالغيب الا الله. زكاي. لا بابا. قالت لك درتي علاش وتلموت حتى هي. بابا. تلموت لا درتي لا درتي باش تلقى مولاك. ما حنا نكذبوا. هادشي كاين. ايوا اسكت. ماشي بحال هذاك تشريها غير الملحة ما تشريها. والله تشريها امي. نعطيكم الرضا. انا ايوا على انت اللي تطيب. دابا انت كتجيب الفلوس، انا كنوحل في السخره، ماما كتوحل في الطياب. الله يرحم والديك. وليت ما دار زنفرتي للبوطه كاع ما نقعد خلات من اللحية خلات تاكلها شربها راهي بصح. لا ما تبغى. عطيك واحدة اخرى معاك. خليوها. ما دا زنفرتي للبوطه منين نفيق وانا ها الفطور ها الغدا ها كاسكروط ها العشاء نوضي طيبي لهم ثاني من ورا العشاء تيباتو تيطحنوا. ولكن بابا خدامه في الدار ولا كتهضر عرفتي بحال انا نبدا ناكل هادشي كله كدير ليا النهار كله انا تناكلو. مالي انا عندي شوف تبارك الله حتى وليت. مالي انا عندي كشفين. صافي اجي بنتي صافي صافي. تقلقات. اجي اجي بقات حلوكه. اسراء بقات حلوكه ثاني. اجي واحد الحاجة اجي واحد الحاجة. مازال كبيده يا الغزالة. جات الزدافه هكا وتلعب بها. شنو؟ الدراري الصغار هكا. خلينا هذا الراجل الدراري الصغار ابا تلفني. انا ما كناكلش داكشي كتقد داكشي اللي في النهار كله بحال ما تناكلو بوحدي. استغفر الله العظيم. ولكن بابا انت تخدم في الزنقة وهي تخدم في الدار. دابا انا نخدم في الزنقة ونخدم وهي تخدم في الدار، وانا ناكل في الزنقة هي تاكل. راه حنا عندنا الخدمة تاع لا بلاتي. انت تخدم في الزنقة وهي تخدم في الدار، داك اللي تجيبها في الدار بتاكلو انت، ما يمكنش انت تجيب شي حاجة من الزنقة وتبقى تضيع وتديرو. ما نقدرش ناكل القلب. شتي بغيت نقول لك واحد الهضرة. سمعتي بلاتي نهضر مع هادي، ما نقدرش ناكل القلب ديالي. علاش؟ حتى الطيب ديال القلب ديالي هي. ياك قلت لي انت دير الطيبات ديال ناكلو انا. ما نقدرش ناكل القلب ديالي. علاش؟ الطيب ديالي كلها مطيبه قلبي. انت سمعي. انت تجيب ولا مسكينه. الله يرحم لك الوالدين والديك. يلا شد. واك واك عليكم ويا ناري. نقول لك واحد الهضرة. شتي المراة داكشي كلهم تيقول لك اش هو بيتي هذه ما بيتي ما بيتو. شتي داكشي اللي تدير المراة ما تنسينيش، داكشي اللي تدير المراة في الدار كثر ما تيجي الراجل اكثر ما تديروا نتوما في الزنقة. ايوا انا نقولها لك ال double ديال الخدمة ديالكم في الزنقة. وال double في ال double في ال double في ال triple. يلا داكشي انا على الحق. رحم والديك. هما تيخافوا يمسرق الزيت. والله حتى قدامي انا ولاو بحال هاد المسكين. وهي بوجعران تيخافوا منه، وساعات لا خدمناهم يسرحوا الصروبه. تحياتي للناس اللي تيسرحوا الصروبه. لا لا كاينه الخدمة. تحياتي كاع الناس اللي تيخدموا في اي خادم الرجال اسيادها. قال لك احنا واكم باص لكم محترم باص. قدامي ولكن كاينه خدمة تاع الرجال وخدمه تاع العيالات. ها ما بقاش تقول ديك الهضرة، قالت ماما خدمة الرجال والعيال. خدمة الرجال وخدمه العيالات، الخدمة تاع العيالات في الدار، الخدمة تاع الرجال في لا الزنقة. تسكتي دابا. انت اش درتي؟ جيتي تخشيتي تحت المنطق. صافي دوشتي تخشيتي تحت المنطق. سميرة ماما لا. طلعت الماء، سميرة درتي شي عشاء، سميرة البنت حيدي لها les couches، سميرة عصار الظهر، سميرة تعجن، سميرة طيب، سامح. سميرة تصبن، سميرة تقدا، سميرة عرفتي علاش عرفتي كان داكشي اللي تدير المراة امين يضرب فيه الراجل حتى الربع. وبلاتي دابا انت راه كتعرفي ديك اللعبة ديال راه امين مشى للخدمة، راه امين جا من الخدمة. الكواليس ديال الخدمة ما تعرفيهمش. كون عرفتي الكواليس الخدمة ديالتي انايا وكون حماقتي، لا انت ولا غيرك. هذا نقولها لك. المهم انت تخدم ب5 ل5:30، راه تعطلتي 6 تتجي في حالك. اما حنا من 6 من 10 من 10 من 10 الصباح تبعني حتى 5 العشية. اييه حنا من 7 الصباح وحنا واقفين على رجلي تتامر الله والتقليد معيش تنعسانه حتى 3 الصباح الجوج. والله الا على تقليدي انا ما تنقولش نكذب، تنعس تنخليها فايقه، تنخرج تنخليها ناعسه. لا تكون فايقه تتنوض تضرب الكوفي في الدار. ما تجيش في 12:30. اخويا هادشي عنده فيها الحق. ولا ديك النهار شافوني قلت لهم انا خارج من الخدمة وانا نصورك قلت لهم هي باقي ناعسه. Bonjour. لا معايا تنعس، يلا قول معايا تنعس، يلا منين تنعس حتى 12. نعسي تنقرب نخرج من الخدمة. عرفتي امي اليوم ما جيت انا ما فقتي ليا حتى الوحدة، وماما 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 وماما. ما سهرت اختي ما نعست حتى 6 الصباح. مبروك على هذيك الحريره راه ماشي انت بردتيها راه رديتيها انا. قطعتيها. انا الحريره تقطع. اي لا. صغير وتيقولوا لي والله راه الحريره حتى تقطع. هذه راه واهضري معايا. الحريره تقطع، اشنو هي الحريره تقطع؟ نعم. ويلي. نعم. ما هي فاش الحريرة كتزاب الغرفة لا. تقطع. واسكتي دابا سبحان الله الحريره كانت مزيانه كتكون هكا في شكل، ولكن الا كانت بحال جارية كتكون مقطعه، كتسمى مقطعه. عرفتي بحالاش؟ شي الا شربتي من المغرفه ورديتيها للقدرة كتقطع ديك القدرة، تتولي الحلة مقطعه بحال راسي. تتولي باسله. بحال مريكه. ايوا قول هكا. ياك وشوفي ولا كبرتي الزلافه وشرب منها شي حد ورديتيها للقدرة، لا كبرتي ثاني من ديك القدرة مقطعه. لا ولكن normalement هي ما خصكش. وشوفي راه هي واش ياك وبحال هذيك هذيك كتلعب فيها هكا، كتلعب فيها هكا بزاف كتولي مقطعه. تفرنا انا معاك. سمعتيني؟ سمعتيني؟ ولكن واخا تلعب فيها هكا كتقطع. كتولي فهمتي؟ كتقطع هي كتولي مريقه. فهمت تبقى زوينة. كاينه ولا ما كايناش؟ الراق الراق راه واحد جوج. جوج ثلاثة. ديما باك مشى على للسباتة لا هي قميجة أنا جيجا زعما بغينا نشطوكم شي شوية ولا ما فيكمش ما حنا لا شتوني يدير عليا بسامير وامين راه قرق وخلينا نوضو. علم سمير أمين الراق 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 الراق. منا.